السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعين قناة ميديان تي في. مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة إن شاء الله يا ربي. اليوم في الفيديو الإخوان غادي نشرح لكم طريقة كيفاش أنكم ديروا شكاية الموقع ديال ASD ديال الدعم الاجتماعي المباشر، حيت بزاف ديال الناس عندهم مشاكل في هذه القضية ديال الدعم وما كيعرفوش كيفاش يكتبوا شكاية ويصيفطوها الموقع ديال الدعم الاجتماعي المباشر وما عارفينش البلاصه يعني من غيصيفطوها واش من موقع. اول حاجه الاخوان كاين بزاف ديال الناس اللي كيكون عندهم مثلا مشكل في الدعم، كيكون يعني متوفره فيه الشروط كامله باش يستافد، ولكن كيكون الطلب ديالو بحال اللي ما كيجاوبوش، يعني كيبقى في طور معالجه ولا يعني المهم ما كيجاوبوش كيبقى معلق. ولا كاين الناس عاوتاني اللي دايره مثلا منحه ديال الولاده، دفع الطلب ديال الاستفاده من المنحه ديال الولاده ما كيجاوبوهمش. كيبقى هكاك الطلب عليه في طور المعالجه ما كيجاوبوكش نهائيا، لا يعني لا بالقبول لا بالرفض. حنا اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو الاخوان غادي نوريكم كيفاش تكتبوا شكايه ومنين غادي تصيفطوها. اول حاجه دائما غتدخلوا يعني الموقع ديال AST و MA. كتلقاو الموقع كما هكا، يعني الواجهه ديال الموقع كتهبطوا لتحت، كنهبطوا كاين هنا هي الإخوان. هاد البلاصة هادي مكتوب فيها معلومات وشكايات. هنا راه كاين بزاف ديال الحوايج. هنا كاين مثلا روابط مفيدة، هادو ما غاديش نحتاجهم. كاين معلومات عملية بحال الشروط العامة، الإشعار القانوني، معلومات وشكايات. حنا غادي نحتاجو هاد معلومات وشكايات، غادي نكليكيو عليها. هنا كيقول لك للمزيد من المعلومات، هنا كاين البلاصة هنا الرقم ديال التليفون إلا بغيتي تقدم الشكاية ديالك عبر الاتصال بهذا الرقم. كاين هاد جوج نوامر هادو، يعني تقدر تواصلوا معاهم مباشرة، يعني تهضروا معاهم، ولكن خص ضروري توجدوا المعلومات ديالكم بحال رقم البطاقة وتاريخ الازدياد، معلومات شخصية كاملة، والمعرفة الرقمي ديالكم ضروري خص يكون حداكم باش ملي يطلبوهم منكم هاد المعلومات يعني تفتيوهم عليهم باش يدخلوا يشوفوا المشكل ديالكم. أو كاينة طريقة أخرى، يعني كتصيفط لهم شكاية مكتوبة: أرسل لنا شكايتك وأسئلتك من خلال تعبئة الاستمارة أدناه. يعني تقدر تصيفط هنا مثلا. هنا كاين هنا معلومات الاتصال، هنا ضروري كدير المعرفة الرقمي ديال رب الأسرة. هنا تكتب هنا المعرفة الرقمية ديال رب الأسرة. هنا كاين البريد الإلكتروني ضروري حتى هو. هنا العنوان ضروري يعطينا تفاصيل حول الطلب. يعني مثلا هنا في العنوان كتكتب العنوان ديال المشكل اللي عندك، مثلا آه، رفض. عادة حنا نديرو مثلا رفض طلبي من الاستفادة من الدعم الاجتماعي المباشر. ماشي هنا بالنسبة للشكاية، يعني راه فيها حتى 255 حرف، ما غاديش تقدر تتجاوز هذا العدد. يعني الإنسان يختصر داكشي يختصر. كتكتب مثلا هنا ضروري هنا كتكتب الاسم ديالك، الاسم الاسم الكامل. يعني غادي تكتب الاسم الكامل هنا فلان بن فلان. مثلا كتزيد عاوتاني رقم البطاقة، كتكتب تما بحال هنا الاسم الكامل. كاين عاوتاني رقم بطاقة التعريف، البطاقة. هنا كتزيد كتكتب المشكل اللي عندك. هذا كتكتب هنا لقد
قد تم رفض طلبي من الاستفادة من الدعم مثلا بدون سبب، مع العلم أنني أتوفر على شروط الاستفادة. هنا كدير المرجو منكم مراجعة طلبي في أقرب وقت. وشكرا. لكن الإخوان أنتم المهم كتبوا تما المشكل اللي عندكم، نكتبوه باختصار وصافي باش تلقاو يعني فين غادي تكتبوا الشكاية ديالكم. هادي لا طولتوا فيها راه ما غاديش تلقاو فين غادي تكتبوها كامل، حيت هذاك الشيء غير محدود بالنسبة للعدد ديال الحروف، هادشي محدود. هادشي اللي كاين الإخوان. وديك الساعات من الأحسن ملي تكتبوا شكاية حاولوا تتصلوا بهم مباشرة في هاد الأرقام هذه اللي وريتكم معهم هنا. كاين المجيب الآلي وكاين مركز الاتصال، حاولوا تعيطوا لهم. وحيت هما اصلا غادي يقول لكم خصكم تقدموا الشكايه من الموقع، قول لهم اودي راه صيفطنا الشكايه، شوفوا لنا شي حل وان شاء الله يكون الخير. دابا المهم انت غير تاكد باللي راه فيك الشروط ديال الاستفاده. اما اذا كان عندك شي مشكل يعني يعني ما متوفاش فيك الشروط، راه بلا ما تبرز راسك تعيط لهم، لا راه غتضيع الوقت وصافي. صافي ملي كتسالي المهم ضروري كتكون داير هنا المعرف المدني والاجتماعي هنا، عاوتاني هنا البريد الالكتروني ضروري حتى هو يتكتب، العنوان ها هو والشكاية لتحت هنا، وكدير إرسال طلب، كتكليك على إرسال طلب هنا صافي كدوز الشكاية. وانت غير كتكتب الشكاية، صبر واحد النهار ولا عيط لهم، ولا داك النهار عيط لهم، الأحسن داك النهار عيط لهم وإن شاء الله يكون خير. هادشي اللي كان الإخوان، نتمنى إن شاء الله تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو، وتسناونا فيديو جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.